خرج علينا أحد كبار علماء الشيعة يسمى المدرسي، وأخذ يقول أنه حينما تريد المرأة أن تلد تقول يا علي، حينما نتعلم أن نمشي نقول يا علي، ونحن نسير في حياتنا نقول يا علي، ونحن حين الموت نقول يا علي، وفي القبر سنقول يا علي، ويوم القيامة سننادي يا علي حتى ندخل الجنة. لا يوجد الله عندهم، يوجد علي بن أبي طالب فقط. هيا بنا نشاهد هذا الكفر سويا. سيقول لي ليش وقت تقولون يا علي؟ قلت له شوف، المرأة يوم اللي تجيبنا أمهاتنا تقول يا علي، أول كلمة نسمعها يا علي. النبي كان يقول يا علي، لا تقول شرك. النبي هم كان مشرك، أعوذ بالله. النبي كله عنده يا علي، كتاب هالضخامة، فقط الروايات اللي أولها يا علي. قلت للمرأة لما تريد تجيب أولادها تقول يا علي. يوم اللي نريد نمشي تعلمنا تقول يا علي واصعد من الدرج. يوم اللي نوقع نقول يا علي. يوم اللي نموت نقول يا علي، وبالقبر نقول يا علي، ونطلع من قبورنا ونقول يا علي، ووالله يوم اللي ندخل الجنة احنا ننادي يا علي. نعوذ بالله من هذا الكفر، نعوذ بالله من كفر هؤلاء. يقول في أول الكلام كما سمعت الآن إن النبي صلى الله عليه وسلم كان ينادي يا علي، وقالها عالمهم حسين الفهيد، قال إن النبي صلى الله عليه وسلم في الحروب كان بيستغيث، يقول أغثني يا علي، ادفع هؤلاء عني يا علي. علي إله في دينهم، فالنبي صلى الله عليه وسلم كان يستغيث بعلي بن أبي طالب.